اقول لك بدير، شنو السالفة؟ هالايام اكلك كلش ما عاجبني. والله ما ادري اخوي، اشوف نفسي جازم من الاكل كلش. والنفس جازم من الاكل يصرط له 7 بيضات و4 قرص خبز ونص ششوة لبن. انا؟ انا مدموخ خليتني اسولف وانت واقع كتير على الطابق، تقول من اسبوع ما ضايق الاكل. خايب انت صدق ما تستحي. هلي لا اسوي لك سالفة، ما حد قال لك لا تاكل، انت ما تسكت الا تسولف. انا اسولف وانت تعلف؟ لا تغلط. اقول احترم لا ابربدك تبربد. خايبين شمالكم من الصباحيات، ما تقولون ايش بيكم؟ انا ما اعرف، انا اريد ريوقي. انت مش تريقت ويا اخوك؟ هو هذا اخو لو جاروشه، انا اسولف وهو يعبي، المصيبة ما ادري الاكل وين يروح. اقول لك ورده، هذا ياهو اللي علينا من الصباحيات، انا كان بعين النوم. خالي الغاوي. شنو هي فكوا عنا كبسة؟ كان غير ابوي تدخل وصالح خالي الغاوي على المدهور كشخيل. انا لو من خالي الغاوي ما اقبل. كانت عليه من طالع. يا سبحان الله، نسخة من خالي الغاوي، نفس الفهاوة. خايب استهى على وجهك، شلون تحكي هيك على خالك؟ هذا هليل لسانه متبرى منه كلش. كذب، هو صحيح خالي، بس شنو؟ كأنه مو خالي. شنو؟ اي والله، هيك مبهلس ومدهرب وكل شي ما يعرف ويخاف من خياله. عجبه. ايش عجب ما طلع علي؟ طلع على بدير. ها؟ والله.